السلام عليكم الدراري، كيف بقيتو؟ صافا؟ معكم بدر جديد، مؤسس موقع قناه سكن العرب. مرحبا بكم فيديو جديد الدراري على القناه. اليوم غادي نحاولوا الفيديو غادي يكون طويل واحد شويه، يعني سواء في هضره او سواء في البيسي. غادي نحاول نبسط الدومين، حيت بزاف ماشي. دابا انا كندخل مره نشوف لي ميساج اللي كيجيو في فيسبوك او اللي كيجيو في الانستغرام او اللي كيجيو في واتساب. ما تنهضرش على الميساجات، الا شتي واحد ما جاوبتوش ديك الساعه مصافا، حيت ماشي كيكونوا بزاف الميساجات. ماشي كنتكبر على شي واحد، ولكن كيكونوا بزاف الميساجات. حاول، عندك مشكل، عندك شي حاجه، دخل فيه ديريكت، اجي عندي ديريكت وقول لي بدر سلام بدر تا باش انا نقرا المشكل وغنجاوبك. اما الا بقيتي تقول لي السلام بدر ونقول لك السلام صافا، سير وقتاش نجاوبك عاوتاني، وسير. دونك فاش غادي تجي تهضر، هضر نيشان في السيجي ودخل نيشان في الموضوع. كانوا جاو ميساجات، كنت هضر، كنت شفت على انه بنادم تيقول واش ريسكي باقي فيه ميدار، واش هاد الدومين مازال كاين فيه ميدار او لا. حتى دابا بنادم شنو كيسمع؟ تيسمع الليميت، كيسمع فيسبوك معقده، كيسمع البيدين، كيسمع دخلوا بمصطلحات جداد ديال الدومين. سواء الناس اللي كانوا بادين في 2018 او لا وقفوا، 2017 او 2018 وقفوا ولا بغاو يرجعوا من بعد عامين، غي اللي ما تابعش الابديت راه غتجي شي حاجه بحال اللي كنهضروا بالشينويه ولا بحال الدومين ولا شكل. انا في هذا الفيديو غادي نحاول نبسط على انه الدومين باقي فيه ميدار، ولي ميثود اللي كانوا ديجا تشرحوا وتبدلوا فيهم شي حوايج، ولكن غادي نحاول نبسطهم باش انه حتى الناس اللي جايه عندها معرفه قديمه تقدر تادابطا، وحتى الناس اللي ما عندهاش معرفه اول مره غتشوف الفيديو تقدر تادابطا مع الدومين. دونك بالنسبه للدومين مازال هو بالنسبه اللي كنت حطيت دورات كاينين في يوتيوب، دوره ديال اكليبس. هذيك ما كنظن انه داز عليها الوقت، هذيك اللي بغيتي ترجع انك تشوف لي بازيك وصافي، ديك لي بازيك القدام ديال ديك الوقت. اما الا بغيتي تشوف انه بروغرام جديد وكيفاش انه بنادم تيخدم وداكشي، تبع غير في اندرويد ستوديو تلقى البلاي ليست بالخضر. كاينه بلاي ليست بالازرق وكاينه بلاي ليست بالخضر، بالازرق ديال اكليبس وبالخضر ديال اندرويد ستوديو. بالنسبه للبويلد بوكس وداكشي راه داز عليه الوقت، انا نقولها لكم هذا المنبر ما تقدرش ما تضيعش وقتك في ديك البلاي ليست ديال البويلد بوكس اللي كاينين تما، حيت اصلا واخا تصوب جيد البويلد بوكس ما غاديش تادابطا مع هذا اللي كاين دابا حاليا. انا كنحاول نبسط الامور. هذه بالنسبه للناس اللي اول مره غتسمع الدومين وغادي تدخل لقناه سكن العرب. كنصحك انك تتبع هذا الفيديو ديال البلاي ليست الخضراء، بدا من الاول حتى التالي، ايطاب بار ايطاب. غتلقى معاه كود سورس ديالو هو بابا. ديك لا كود سورس راه بازيك حتى هو، درتو انا في الدوره باش الناس المبتدئين اللي غادي يحاولوا يدخلوا يطلقوا يديهم في اندرويد ستوديو يلقى باش يطلق يديه وياخذ دي زانفورماسيون داكشي. هادو بالنسبه للناس اللي ما عمرهم سمعوا بالدومين. بالنسبه للناس اللي سامعين بالدومين بدا في 2016 او في 2017 او في 2018 او في 2019 ووقف وبغى يجي بدا دابا، لي ميزاجور اللي كاينين حاليا هو انه البيدينغ. دونك في ادموب خرج واحد المشكل اللي هو ديال ليميت ادز. هذا المشكل ماشي جديد، بالنسبه للناس اللي كانوا كيخدموا المواقع، اللي كانوا تيخدموا الاربيتراج، اللي كانوا كيخدموا البلوغ المدونات، كان هذا المشكل الليميت في الادز ديال ادسنس. دابا دخلت الادموب، شنو هو السبب؟ ما نقدرش نقول لك شنو هو السبب، حيت حتى واحد اللي غيقدر يقول لك شنو هو السبب من غير من الشركه ديالهم جوجل راه كذب عليك. ما كاينش شي سبب اللي هو محدد انه علاش هذا الليميت هذا كاين. هذه بالنسبه للليميت. السوليسيون ديالو، لي سوليسيون ديالو كاينين ثلاثه ديال لي ميثود حاليا. هو انه باش ماشي غادي نقول لك غتحل المشكل الليميت، ولكن غتنقص ولا غتحد من المشكل ديال الليميت. هو انه بالنسبه للبلاسمون ديال الادز ديالك، حاول تخدم بواحد البلاسمون اللي هي عاديه. ما تحاولش تفلسف وما تحاولش تشوف لي زامبلاسمون ديال الناس اللي واصلين في الدومين. انت قطعتي واحد المده، حاول غادي تحط مثلا ناتيف بانر انترستيسيال، غتحطهم في بلايصهم وما غاديش دوموندي الادز او الاد ريكويست، ما غاديش تدوموندا بزاف المرات في لي كلاس ديال الكود سورس. حاول ديما انك مثلا عندك ثلاثه ديال لي بوطون خدام بالميثود ديال الشو انترستيسيال. بوطون غادي تحط فيها الشو، بوطون لا
او لا كنتي بغيتي تبينهم كاملين غادي دير الميثود ديال الكانتر. يعني شوف ديفلوبر قالت لك البلان ميثود الكانتر، يعني بعد 3 لي كليك او 4 لي كليك يطلع الادز. من الاحسن ماشي في كل كليك يطلع الادز، هذه بعده يعني بالنسبه للناس الجيد، الناس البرانك، الناس سبام، فهمتي؟ يعني ماشي في كل كليك انه يطلع الانترستيسيال، لا. بانر حاول انك ديرو لتحت، دير غير بانر عادي، ما ديرش ديك سمارت، حيت في كلتا الحالتين يعني انا بالنسبه لي ما عنديش فرق بيناتهم، بين سمارت وبين البانر. تيبقى لي نفس لو ريفوني، كون تيستيت هاد البلان بقى نفس لو ريفوني. الناتيف هو اللي كيزيد شويه في السي بي سي، هو اللي كيزيد شويه في الاس بي ام. حاول انك تحطو في اكتيفيتي وحده، اكتيفيتي اكتيفيتي لا، فوالا هذا هو اللي كاين. وحاول انك تخدم بواحد لا ميثود كنت هضرت عليها، هو انه غادي دير 4 ديال لي زاد موب، مثلا 4 ديال لي اكونت، صوب دي زاكونت يعني بسمية خوك، اختك، دمك، خالتك، يعني العائله، صوب دي زاكونت وحاول انك تخدم بهم. حاول تسويتشي يعني كل نهار حاول تسويتشي من ادموب لادموب. مثلا هاد النهار غادي ندير الادموب غادي ندير فيه بانر ناتيف انترستيسيال، غادي نديرو في السيرفر. يعني شوف نسيت القضيه ما هضرتش عليها، ضروري دابا حاليا يعني في الميزاجور الجديده ديال الريسكين او الدومين ديال الريسكين 2021 ما كاينش شي حاجه كتخدم بالسترينغ. ما تقوليش غنبدل الادز من كود سورس، ضروري خدم بالسيرفر ادز. يعني شوف ديفلوبر يكدولك، او لا راه كاين دي فيديو في يوتيوب، كنت حطيت انا واحد الفيديو على الفيربيس حتى هو بالسيرفر، غادي تحطو وغادي تخدم، غتحط هذاك البيسي وغادي غادي تخدم خدمه نقيه يعني شويه بشويه. سينو كنتي بغيتي تربح الوقت، بغيتي انك ما تزيد، المهم انفيسي شوف ديفلوبر قالت لك القضيه هذه. بالنسبه للسيرفر ما تقوليش سترينغ يعني الاكس ام ال او الكود او لي اي دي تبدل من كود سورس، هادو نساهم. يعني سواء كنتي مبتدئ سواء كنتي يلا قطعتي وجاي. هذه حاجه وحده. الحاجه اللي هي انه غادي تشد ادموب اكونت وغادي دير البانر انترستيسيال ناتيف، غادي ديرهم في واحد في الهوست ديالك، فهمتي؟ هاد النهار غادي يخدم ديك الادموب، هاد النهار غادي يخدم، غادي يدخل واحد البركه، غادي تجي النهار الثاني غادي دير الادموب بي وغادي تحيد الادموب الاولاني وغادي دير الثاني، وهكا غادي تبقى دير 4 ديال الادموب نهار نهار لا. هادشي غادي تسويتشي نتا غير من السيرفر، فهمتي؟ يعني غادي تبدل الاي دي ديالك من السيرفر. هذا بالنسبه للليميت ديال ادموب، فهمتي؟ هادو راه دراري خدامين بها، انا خدمت بها. جاتك هضرتي انه ما فهماش او لا انه مما عطيتك ليدي وانت حاول تكمل، فهمتي؟ يعني راه القضيه راها ساهله، راه ماشي شي حاجه اللي هو الخيال العلمي. دابا يقدم مبتدئ يسمعني كنهضر يتحب له كنهضر على شي حاجه اللي هي في شكل، ولكن راه عاديه جدا، الناس كامله خدامه بها. الا كنت انت ما عارف شوف ديفلوبر قاد لك كود سورس فيه الاد في السيرفر وبقى سويتشي. هذا بالنسبه للادموب ليميت. المشكل اللي كاين دابا عاوتاني هو ديال البيدينغ. بالنسبه للفان، يعني فان حنا ما كناش كنخدموا بها في 2017 2018، يعني لا بليبار ما كانش يخدم فان. وقتاش الناس ولاو تيخدموا بفان، يعني باش نقول لك اللي كاين 2020 2019 التيري ديالها من بعد ما بقى ادموب تيدير ليميت وكذا وداكشي، الناس مشات الفان. فوالا باش نكونوا واقعيين، باش 2018 كنا كنخدموا بادموب. فان كانت خدامه سامرش، كانوا الناس خدامين سامرش بالواتر فير، كان خدام كلشي هو هذاك عادي جدا، يعني فلوس داخله بس. وكانوا الناس كيقولوا واش الدومين باقي فيه ما يدار ديك الوقت، والناس كانت كضرب العلاقه الصحيحه، يعني واخا كان جا المشكل ديال الليميت. ولكن حاليا يعني في شهر 5 كانت حطت واحد الميزاجور ديال انه غادي يكون البيدينغ، ودابا كاع لي اد نيتورك غادي يخدموا بالبيدينغ، فهمتي؟ ما بقاوش يخدموا بالعادي بشحال هادي. دونك دابا بيدينغ. بالنسبه للبيدينغ فان كاين ادموب بيدينغ، ولكن الا كان عندك ليميت في ادموب راه الفان ما غاديش يبان. كاين ابلوفين ماكس اللي هي حتى هي دخلاتها البيدينغ الماكس، ماشي ابلوفين ادز عاديه. دابا راه خرجت واحد يعني الماكس باش انه فيها البيدينغ. وكاين الموب اب، وكاين تاب داك، كاين الايرون سورس. وميم هادو هما لي اد نيتورك اللي معروفين حاليا واللي خدامين بهم الدراري خدمه نقيه ومزيانه. دونك انت غادي تختار وحده من هادو، يعني ما يمكنلكش دير جوج ديال لي انتيغراسيون ولا 3 في كود سورس واحد باش تخدم خدمه معقوله وخدمه بروفيسيونيل. دير انتيغراسيون وحده اختارها
ان سواء اختار الموب اب ولا اختار الايرون سورس او لا اختار الابلوفين ماكس وحطها في الكود سورس ديالك ودير البيدينغ ديالك. يعني يمكن لك ترجع للفيديوهات كنت هضرت عليهم بثلاثه، هضرت على الموب اب وطاب داك والابلوفين ماكس، وغادي يكون فيديو ان شاء الله على الايرون سورس حتى هو، باش يعني كلشي تحط النقاط من فوق الحروف. هذا بالنسبه للبيدينغ. كاين واحد المشكل حاليا، يعني مشكل قد يكون الناس مازال ما هضروش عليه، ولكن جا هذا الفيديو جا وقته باش انني المهم نهضر عليه. كاين الاد ريكويست في الفان حاليا هي عندها مشكل على ما ظنيت انا، يعني ماشي انه انا على ما ظنيت بلي زاكونت اللي كنخدم بهم وبلي تيست وداكشي، ظنيت على ان الفان عندها مشكل، حيت جربت الايرون سورس كيكونوا لي اد ريكويست لامبريسيون ما كاينيش، جربت الطاب داك تيكون الاد ريكويست لامبريسيون ما كاينش، جربت الابلوفين ماكس تيكون اد ريكويست لامبريسيون ما كاينش. على ما شكيت انه كانت عندي واحد الاب فايته 600 كا، يعني علاين المليون، هذه كنخدم فيها الفان، يعني فاش درتها مع طاب داك كنخدم الفان وكنخدم الاد ريكويست وخدمات لامبريسيون. ولكن الا كانت اب جديده، يعني اب جديده غادي تخدم اب جديده وغادي ديرها في ستور ديالك وغادي تسنى انها يلاه كتانستال، يعني جمعات 100 انستال ولا 200، كنظن على انه غادي يكون المشكل ديال الاد ريكويست. دونك السوليسيون ديال هذا الحل بزاف د الناس يعني فاش كيشوفوا انه فان ما بانش تيردو المشكل في الانتيغراسيون ولا المشكل في الطاب داك او المشكل في ايرون سورس او المشكل في هذه وفي هذه، والمشكل ما كاين في حتى شي حاجه من داكشي، المشكل كاين من فان. يعني حاول تهضر مع السيبور، الا شتي شي حل في البيزنس ماناجر ديالك غادي يكون فضل تهضر مع السيبور تشوف شي سوليسيون بحال هكا باش انك تقدر تبين لي ادري لامبريسيون ديالك والاب تمشي مزيان. هذا بالنسبه للفان. دونك فوالا، يعني كنظن انه كلشي مبسط وكلشي مشروح صافي. دونك هادشي اللي كاين. يعني بالنسبه انا هضرت دويت على البيدينغ، دويت على ليميت، دويت على شنو هما المشاكل اللي قد بنادم يطيح فيهم. بالنسبه كيفاش انك تقول لي يعني وشنو تبدل في النيت وكذا، النيت مازال هو لا ميثود النيت باقا هي لي نيت راهم موجودين، يعني عطا الله لي نيت. دابا المشاكل اللي كاينين هو انه في الانتيغراسيون ديال الادز وسميتو واحد الميزه جديده هي انه جوجل بلاي. كنا كنلوحو شحال هادي الاب، يعني كدوز في ربع ساعه سمايل المكانه، دابا لا، دابا ولات كدوز في سيمانه، تقدر دوز 10 ايام 12 يوم انت وزهرك، وتقدر دوز 10 ايام 11 يوم وتغيفيزا ديك الاب وتعاود دير لها الميزاجور وتسنى واحد 10 ايام اخرى او 11 يوم. دونك فوالا هما لي بوين اللي هما زادوا في الدومين ديال الريسكين بصفه عامه. يعني هذا هو الريسكين 2021 حاليا. يعني اندرويد ستوديو ما تقوليش هندسه عكسيه، هندسه عكسيه ما بقاتش، هندسه عكسيه ما بقاتش. انا رجعتي كنتي خدام هندسه عكسيه، حاول تعلم اندرويد ستوديو. انا نقول لك من هنا هندسه عكسيه راها ما بقات، حتى اللي خدام بها دابا حاليا راه معذب، فهمتي، خدام معذب ما مرتاحش. يعني الهندسه العكسيه كروه حمراء، خدم ليا باندرويد ستوديو، خدم باندرويد ستوديو غادي تمشي مزيان في الطوموبيل. هادشي اللي كاين. يعني كنتمنى انه نكون ما نسيت شي حاجه، حيت كتوقع لي هاد القضيه هادي حتى كنمونطي الفيديو كنبدا نسمع كنقول نسيت ما قلت هادي ونسيت ما قلت هادي نسيت ما قلت هادي. من النقط اللي نسيت ما قلتهمش غادي نحاول نديرهم في فيديو اخر، نسجلهم ونحاول نديرهم في فيديو اخر. ولكن عندك شي سؤال اولا يعني بغيتيني نهضر على شي حاجه، بغيتي تسول على شي حاجه، بغيتي انني ندير فيديو على شي حاجه، حاول ديرها في لي كومونتير. يعني راه كنشوف لي كومونتير ديال يوتيوب واحد بواحد، يعني ماشي زعما ما كنشوفش كاع، راه لي كومونتير ديال يوتيوب راه كنقراهم واحد بواحد، اللي قالها مزيان واللي قالها خايبه وكلشي، فهمتي. يعني حاول المشكل عندك حطو في كومونتير راه غادي نقراه. يعني انا كنفضل انك تحط لي المشكل في كومونتير احسن ما انك تصيفطو لي في الواتساب وغادي تسنى وقتاش نجاوب، فهمتي. هذا هو اللي كاين. هادشي اللي كاين. المهم لي بلاي ليست غنخليهم لكم لتحت في الديسكريبشن، وغادي يبانو في الاخر ديال لا فيديو. فوالا هادشي اللي كاين. عجبك لا كونسيبت ديال لا فيديو، ولا عجباتك ريسك العرب، اولا كنتي اول مره تشوف لا فيديو هادي واول مره غتعرف بدر، ريسك العرب بديناها في 2017 حنا دابا في 2021. المهم اللهم لك الحمد. يمكن لك انك دير ابوني، يمكن لك انك تزاد مع الخوت، هذا هو اللي كاين.
وشكرا بزاف، وكنتمنى انني ما نسيت حتى شي حاجه، واذا نسيت شي حاجه راني غنسجلها وغادي نحطها في فيديو جديد. هادشي هو اللي كاين الدراري يعني بالنسبه للريسكين 2021. نحاول ما نطولش عليكم لا فيديو، غادي يكون واحد الفيديو فيه 4 دقائق او 3 دقائق مور هاد الهضره اللي غادي نقول دابا، يعني باش ما تمشيوش. غادي نحاول نبسط يعني لي بلاي ليست فين كاينين، باش الناس اللي يلاه بادا او اللي باغا تبدا تدخل وشافت هاد لا فيديو هذا بان لها في يوتيوب، تدخل انها تعرفني انها تبدا ريسكين دقه دقه. بالنسبه للفوتوشوب يعني لا حديث عنه، ريسكين بصفه عامه راه هو الفوتوشوب، يعني ضروري غتكون كتعرف تبدل الباك جراوند الالوان وداكشي. دونك هادشي اللي كاين، وراه كتبع في الدوره اولا في ليسون ديال اندرويد ستوديو غادي تعرف على انه راني دويت على الفوتوشوب وكيفاش كنبدل الباك جراوند ديال الوال بابر، وكيفاش كنبدلو لي زايكون، كيفاش كنديرو لي سايز وداكشي. المهم داكشي اللي خصك تعرف على الريسكين راه كاين تما، وما تمشيش بعيد، راه غادي يكون فيديو مور هاد الهضره هادي. كان معكم بدر، مؤسس موقع قناه كان العرب، انا نلتقي في فيديو قادم باذن الله. السلام عليكم الدراري، يعني كما شفتوا في لا فيديو اليوم قلت لكم يعني انه كاين غادي يكون واحد لا فيديو صغير. هاد لا فيديو هي هادي، غادي نشرح غير الدراري اللي يلاه شافوا لي سكيل العرب واللي بلاي ليست اللي كنت هضرت عليهم في لا فيديو. المهم غتمشي غادي تكون هكا على هاد الشكل، غادي دير بلاي ليست، هادي هي لاشين، غادي تمشي البلاي ليست الاولى اللي هي ديال اندرويد ستوديو، وكاينه بلاي ليست هي ديال اكليبس. فوالا بالنسبه لاندرويد ستوديو غادي تتبع غير هاد يعني الدورات، راه غادي يكون دي كود سورس، كاين كلشي هنايا، تبع غير هاد لي فيديو. وانا زدت حتى دي فيديو اخرين يعني اللي بغى يستافد. المهم لي فيديو اللي في الباك جراوند بالاخضر هذيك هي البلاي ليست او هذيك هي الدوره ديال اندرويد ستوديو بالنسبه للريسكين. وهذه الا بغيتي تعرف لي باز يعني كما كتعرفوا راه قديمه شي شويه. بالنسبه لاكليبس يعني مصوره هنايا مليحه في 2018، هي نورمالمون راه مصوره في 2017، غير كانت يلاه طلعت في يوتيوب في 2018. وكاين دي لايف هنايا يعني ريسكين 2019 كما كتشوفوا. المهم اللي بغى يستافد وصافي هادشي اللي كاين، يعني كود كانيون شيبا موبايل. هادو يعني دورات قديمه، يعني دوره قديمه هذه، ولكن يعني اللي ننصح به هو هذا ديال اندرويد ستوديو. فوالا هادشي اللي كاين. دونك هادشي اللي كاين الدراري. الا كان شي سؤال ولا شي حاجه خليوها في الكومونتير تحت. وكان معكم بدر، مؤسس موقع قناه كان العرب، ونتشوفوا في فيديو قادم باذن الله.